وان. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا شوفوا هنعمل النهارده كده بقى عند اللهم صل على النبي كده دقيق ما شاء الله عليه كده، نخلاه بقى وموضباه كده في القرونه زي اللي انتم شايفينه كده. هنعمل النهارده ايه؟ هنعمل فطير مشلتت. الفطير المشلتت اللي على اصوله، يعني ايه اللي بيتعمل بقى من بتاع زمان كده، يعني ايه مش زي بتاع اليومين دول كده. ده هنعمله ايه؟ الفطير الاصلي كده. تعالوا شوفوا بقى كده اهو. احط عليه اللهم صل على النبي حبه سكر حلوين كده اهما، واحط حبه ملح وميه ساقعه من الحنفيه، مش هحط اكتر من كده اهو كده. احط ميه ساقعه كده من الحنفيه اهي، مش سخنه كمان، ما بيتعملش بميه سخنه عشان هو ما فيهوش خميره اهو. هنجيب كده بالميه، بس ايه مش هحط الميه كلها مره واحده، هحطها ايه على ايه مراحل كده، علشان ايه ما يزعلطش مني كده وما يبقاش حلو. واهم حاجه اجيب من الارضيه كده عشان الارضيه ايه ما يبقاش فيها دي. كده فحطيت بقى الميه كلها، هنزل بقى بالزيت كده ولا التولته حلوه. كده عجنتها اهي. بصوا ما بتلزقش ولا تمسك في ايدي. سيبوها كده لما كده ناخد الاتفاق كده قبل ما بصوا العجينه تنسب وتتمسك اهو. جبت صينيه بقى كده، صينيه حلوه بقى مغسوله ونضيفه كده، واحط عليها حبه زيت، حبه زيت كده، طوحهم كلهم على الصينيه، لكن بقى الصينيه كلها كده. حبه كمان كلها كده زيت اهي. اخد بقى اقطع ايه، هعمل اللهم صل على النبي الفطيره، هعملها كيلو دقيق عشان الطبليه دي مش كبيره. هعملها بقى اقطعه كده اهو كده. اقطعه بقى كده، احطه على الزيت علشان ايه ما يمسكش في الصمن. قطعتهم على الصينيه اهو بقى زيت كده، حبه زيت في ايدي كده عشان وشه ما يقشفش. هدهنه كله كده زيت عشان الوش اللي بيقشف ما بيبقاش حلو اهو كده. وهغطيه بقى على ما ابدا فيه بقى كده، اسيبه يرتاح شويه وبعدين لازم يرتاح عشان العجينه ما تلمش. جبت الزبده كده بدرجه حراره الغرفه. بصوا كده الزبده سايحه خالص اهي من المطبخ، حطيتها على الترابيزه، طلعتها من الفريزر وحطيتها على الترابيزه كده تحت خالص. هنزل عليها كده بازازه زيت، واهم حاجه ازازه الزيت تكون من النظيفه، ما تكونش من الزيت بتاع السمون او زيت مش حلو. بصوا كده نزلت بازازه الزيت وصفت اهي عليها. هقلبه كده، مش هسيحه بقى على النار علشان ايه لما اجي احط على العجينه ما تبهدلش الدنيا وتسيح كده والصر تبقى جافه كده. اخلطه كله في قلب بعضه كده. اهو زي ما انتم شايفينه كده.
الزيت في قلب الزبده. انا بحب بقى اعمله بزبده كده، اللهم صل على النبي، زبده كده طازه مش بسمنه، بتبقى ايه، انتوا عارفين ان الزبده بتبقى طعمها احلى من السمنه شويه. اهو كده كده على جنب. احط حبه كده على الطبليه، وعشان الطبليه دي، عشان الطبليه دي جديده واول مره ايه اعمل عليها فطير، لازم انسيها كلها كده. الطبليه دي كلها كده بقى زيت، اروح على الفطير كده. بص تعال الفطير كده اهو، اخد منه بقى كده واغطيه تاني، ما بيلزقش، هو لازق في بعضه كده بس ما بيلزقش. وبقى افتحه ازاي، افتحه بقى حلو ازاي اهو. تكاتيني من نسيت بقى براحتي بقى خالص كده. طول ما العجينه حلوه اعملي اللي انت عايزه تعمليه براحتك. بصوا كده، ولا قطع، مش هقول لو اتقطع ما فيهاش حاجه برضه اهي. دي اول فطيره على فكره اعملها كده. افرد بقى على قد ما اقدر عشان ايه يبقى رقيق كده وحلو اهو. بصوا كده بقى، عشان انا حاطاه كده على الغساله العاديه. دلدلي بقى زي ما انت عايزه كده، ما تخافيش من الارض، مش هياكلوا الارض خالص اهو. بس ايه رايكم بقى في الحلاوه دي اللي وصل بقى معايا لغايه هنا؟ حطي لي ريت حلو كده واشتراك اهو. بصوا الزبده كده كده، وهجيب كده برضه سمنه، اقلب كده الناحيه الثانيه اهي، وافرد ده عشان ما تبقاش اي حاجه مكعبله خالص، عشان ايه ما تبقاش ايه في قلب الفطيره تخينه ومش حلو. واجيب ده كده اهو، دي وافرد كده اخر حته دي اهي، جبتها كده. في بقى اسهل من كده، في الثواني الفطيره اتلمت، بصوا كده اتلمت وبقت زي الفل اهي كده، والمها اهي. اجيب بقى صينيه اهي واقلبها كده على وشها، واسيبها بقى ترتاح عشان هي كده مش مرتاحه، عشان اتلمت اتفردت واتلمت. وهعملها كده فردته كلاته على الطبليه، وورقته ودهنته كله، وحطيته بقى على الصينيه هنا كده. بصوا كده ماهوش ماسك عشان السمنه، ماهوش ماسك في بعضه اهو عشان السمنه. اشيله بقى كده واحطه كده في اللي هو ارتاح، احطه كده في اللهم صل على النبي في الصينيه، وهفرده كده اهو
زي ما شايفين، بس عشان الترابيزه ضيقه وانا دخلت من الصاله يعني ايه الدنيا ضيقه شويه. ودي قشطه على السمنه اللي فاضت، الزبده اللي فاتت حطيتها ودي قشطه اهي مسيلاها كده مش مخليها قطع، باخد منها كده واسيب الوش بتاع ايه عشان يلمع كده ويسقفق ويبقى حلو كده. كان الوش كلاته كده بالقشطه اهي، ضربها كده بالمضرب عشان ما تبقاش حتت زي ما انتوا شايفينها كده. تعالوا اوريكم بقى انا عملت حطيت في الفرن. تعالوا اوريكم ادي الفرن اهو. بس رايكم في الجمال والحلاوه دي، بسم الله ما شاء الله. بصوا الفطير قابب، بصوا قابب ومفرفق وعامل ازاي. بصوا الزبده سايره فيه وشكله ما شاء الله يستاهل بقكم اهو. الارضيه بتاعته اهو، اوريكم الارضيه الاخرى. بصوا الارضيه بتاعته عامله ازاي ما شاء الله عليها اهو. هطلعها بقى واحط ادخلها بقى كده اهي